ال guest المنتظر. ام علاوي، علاوي. اهلا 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 ابو علاوي، والله والله ما زلت كيف فتحت ابو علاوي، وانت؟ يلا حيا ام علاوي، يلا حيا، يلا حيا. كيفك؟ منيح؟ والله بخير يا ام علاوي، شو الاخبار؟ ان شاء الله بخير. الحمد لله بخير بخير الحمد لله يا ربي. انت شو في جديد؟ والله كله رواق يا ام علاوي. الحمد لله. ايه شو عم تساوي؟ والله هلا فتحت، كنت رح فوت جولاتي فرسلت لي انت. جولاتك؟ شو صايرة تفتحي live بس مشان جولات؟ ليه؟ بحكي مع الناس يعني، ما عندي اصدقاء حتى احكي معهم، فهمت؟ انا صديقك واللي بدك اياه، شو بدك؟ والله شكرا، والله شكرا ابو علاوي. يا ام علاوي انت تستاهلي كل خير. لا لا تقولي انا ما عندي اصدقاء، قولي انا عندي وائل، ووائل الكل بالكل. شكرا والله، شكرا شكرا ابو علاوي. على راسي يا ام علاوي. ايه شو؟ شو الترتيب؟ شو اليوم تساوي؟ والله والله ولا شيء. انت شو الترتيب؟ ام علاوي تلعبي؟ يلا بدك تلعب، بدك تخسر؟ لا بدك تاكل على راسك. انا ما بدي اياكي تروحي تلعبي مع غيري، مو انه مشان اخسر ولا اربح، انا ما بيهمني الخساره والربح، انا الجوله عندي لما تفتح هي هاي انا اكثر شيء اربح فيها. يلا يا لما بربح انا ما بنام الليل. اسمعي، قد ما كانوا الناس يحبوك لما يشوفوا عندك ايجو عالي يصيروا يحطموا لك اياه، لهيك لا تضلي بالايجو تبعك. اسمع، انا الايجو متعلمته من عندك، فهدي هدي، والنصائح تبعك هي انصحها لحالك. يلا حلو، افتح الجوله، افتح. يلا تعي شباب بشرفكم كبسوا جيبوا الجوله منها. تكبيس يا جماعه، جيبوا الجوله تكبيس. اسلخوا جلدها بس لحتى تفكر كيف تطلع. يا جماعه تكبيس، ورجوها شو نقدر نسوي فيه. تكبيس تكبيس يا جماعه، تكبيس. تكبيس يا جماعة. شباب تكبيس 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 يا جماعة، خلينا نورجيها شو نقدر. ارحب عبد الله، welcome. يجهز اصبعه ويكبس 4 كبسات بس، هيك 4 كبسات وشيل اصبعه لهون. يلا كبس على وشي. 1 2 3، يلا وحدة. ديروا بالكم يا جماعة. سلار welcome. يلا يلا يا جماعة تكبيس، خلينا رجعوا الرقم، رجعوه يسعد دينكم. كمان مرة، كمان مرة تكبيس يا جماعة، وينكم؟ شيروا ال live يا جماعة، share. ترى هلا فتحت يا جماعة، شيروا ال live وكبسوا. share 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 يا جماعة، share share أول شيء وبعدين تكبيس. خلينا نجيبوا الجولة يرحم والديكم، لستني فاتحة، وبعدين نكملوا ال live تبعنا. يا ليل ويا العين من بعدك عمر مهوينا. وين تكبيسكم يا جماعة؟ ديروا بالكم. شو نفس ال score. يلا يا جماعة دزوا دزوا. رجعوها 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 محل. رجعوها رجعوها شباب. التكبيس، تكبيسكم وين؟ انا وراس؟ ايه وائل. ايوه شو اخبارك؟ والله الحمد لله. حط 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 اغنية وائل. اغنية؟ جمالك نورس، انت جميلة يا رب. يلا تكبيس. شو هاي ابو الياس؟ نورس، مين هذا ابو الياس؟ مين ابو الياس؟ ما بعرف كل مين الياس؟ ما بعرف والله. انا ايدي والكف. ها والله مين هذا ابو الياس؟ ما بعرف. ريم يا روحي ارجعي عندي. تكبيس يا جماعة. أنا 6 في رتوبتي 6. زعما نوصل top 1 اليوم؟ زعما وشك يكون وش خير عني يا أبو سند. أم علاوي. صحيح جبت لك صورة علاوي. لقيت صورة علاوي. وريني صورة علاوي. طياراتك يا عبد الله، thank you. امكا خذي شوفي علاوي. يا ما لا تورجي يا وائل، والله العظيم بزعل، اقسم بالله بنزل. روح روح روح، بتوري بتوري اسرارنا الخاصة، والله لا. روح روح. هذا ما. ما بدي بتوري اسرارنا الخاصة للعالم. خليهم يشوفوا علاوي. طيب ما بدي، ما شو بك يا وائل؟ انا ورجيتهم صورك وانت ما بعرف شو عم تعمل. مين هذا ابو الياس يا اخي؟ يلعن. دقيقة تعالي. عم يكتبوا علاوي cute. هذا هو علاوي يا جماعة. ابو علاوي، الحكم الاول. شو هذا؟ تمحي الفيديو. الحكم الثاني. الحكم الثاني. اقسم بالله في شغلات اذا طالعها والله العظيم. بس اشياء طفوليه، انا هاي طبيعتي بنت طفولية. طفلة والله، طفلة طفلة قسم بالله. ما في ولا شيء هيك، ما بعرف انه عندي تبع شو اسمه هذيك النفاخة اللي عليها شو اسمه البالون. ايه شو بو؟ اللي لما اليسار راحت عطته لبنت ثاني. عندي الفيديو والله العظيم بفضحك لما صرتي تعيطي وتبكي. يا جماعة صارت تبكي على بالون، صارت تعيط بنص الشارع، عرفت؟ طلعت على شباب. ليه مو هيك؟ ليه يا ربي مو هيك؟ ليش انت عم تفضحني؟ انه البالون عبد الله وين جماعة كان يعني ما بعرف، كان عنده قصة هيك، عندي بحبه البالون، فقال لي زارو راحت اعطته لطفل صغير، فانا صرت اخ يا ربي. يلا. شو هذا طلعتي لي بغنية ثانية غير تقدري تقولي لي لماذا؟ شو هاي الجديدة؟ الجزء الثاني، الجزء الثاني تبعك. يا اخي لا تعيدي مسيرتي مشان الله، مسيرتي لا تعيديها. شو يعني مسيرتي مسيرتي؟ لا تعيديها. مسيرة شو؟ عفوا منك. المشكلة انك فهمانة، بس انك ليه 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 والله ليه؟ لا افتح تعيديها. جولة. انت شو عم تخبص؟ شو عم تحكي؟ انا يعني الجزء الثاني من نفس الاغنية، بتحب تسمع؟ يلا يلا رح سمعها لك. نوراس، بدي سميك المستشهدة. دبل دبل يا جماعة. وائل وائل اعرف شو نحن ترى مو خاص. اول شيء، ثاني شيء، امبارح ظليتي تترجيني كرمال هاي الاسم. double بترجي. شباب ال double، ال double 2000. عرفت مين رمزي؟ مين رمزي؟ ليه عرفت مين رمزي؟ نورس مين أمانة؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. مين رمزي؟ الله لا يوفقكم. مين رمزي نورس؟ كله يا أخي نورس عم نحكي. يا تكبيس. خلصت الجولة. مين؟ رمزي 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 صديقي جزائري صعدت معه امبارح جولة. ايه. فصرنا نضحك ونلعب ونغني، فهما هلا جايين مفكرين انه انا وانت مرتبطين، جايين يقولوا لك رمزي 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 رمزي، فهمت؟ لهيك الموضوع هذا كل الموضوع. والله يا جماعة، نسيت ما لي اصلا خص. الموضوع. ما لي خص هي مع مين تطلع، يعني انا ما انا.